السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. خليكم معايا على قبال هاد لو اول صاك. غادي نبدا معكم بهذا الصاك. هذا خديته من ويش على هذا الشكل. هذا عنده لاشين تاعو كيتحل بحال هكا من الداخل. فوالا عنده واحد الجويد صغير هنايا بالسلسله كيتسد. فوالا فرانشمون لا فورم ديالو عجبتني بزاف، وعنده هاد لاشين كتجي فنه ملي كتهزيها هكا على كتفك. فرانشمون سي تري اليغون. فوالا هذا الاول، الصاك الاول. نبقاو توجور مع ويش. فوالا هذا كنت خديته صراحه ما عقلتش واش من ويش، حيت خديته شحال هادي دابا راه شنقول لكم وقيلا شي 6 موا 5 موا بحال هكا. المهم كنت خديته من ويش ولا ما عرفتش انايا. هذا داير ان ساكادو، شوفوا كيجي بحال هكا ان ساكادو فيه تا هو لي فلور. كان طاحت ليا واحد شويه د لا فلور كان طاحت، خصني نردها. معليش تقدري ديري لاكول وترجعيها. فوالا كيتحل هكا من الداخل كيتحل هكا من الداخل، وفرانشمون تقدري تهزي فيه دي بتي تريك. وهنايا عنده عاوتاني واحد الجويبات هنا والجهه الاخرى. ولا كولور ديالو عجبتني بزاف، كولور فوالا غوز زوينه. هاد لا كولور دارجه بزاف. وهنايا هذا واحد الجيب صغير باقي فيه الفلوس ديال المغرب اي فوالا على هذا الشكل هذا. حتى هو غزال وزوين، كديريه على ظهرك. فرانشمون الا بغيتي تخرجي ترونكيل بلا ما تكوني هازه الصاك اشاك فوا خصك ترده مع البال، يعني كتبقاي جيني. هذا كديريه على ظهرك وفوالا كتخرجي ترونكيل. نبقاو توجور مع ويش. هذا الا شفتو غيبان لكم بحال صاك، بحال ميني صاك، وهو ماشي صاك. تقدري ديري لي دو زعما صافي صاك او ميم طون كوك ديال البورطابل. شفتو تا هو في الويش حمقني. المهم هنايا تقدري ديري لي كارت ديالك، فوالا لي كارت بونكير ولا نامبورط. وهنايا التليفون بطبيعه الحال، وكيتحل وكيتسد بهذه الطريقه. وفرانشمون الي تري تري مينيون، عجبني ملي شفتو قلت ما غاديش نقدر. وهنا فيه دي بيرل، شفتو فرانشمون سي تري تري بو. ولا كولور سمحوا لي وقيلا غادي يضربني البرد. المهم ولا كولور بيج بحال هكا. ما جي ادوري، جي كراكي، ما قدرتش ما نشريهش ودابا ندوزو لسامي دريس. خديت هاد الساك هكا على هاد الشكل هكا. عنده لا سانتور ديالو، هو راه لا كولور ديالته غري بلو، وفي هاد الوريدات هادو بطبيعه الحال بحال اللي وريتكم قبيله. عجبوني حمقوني. ولا كولور سورتو ما عنديش هاد لا كولور، صافي ان غري بلو مي سا ان بو غري. فرانشمون سي اونيك. ابري في هاد لي موتيف هنا زوينين، هاد النقيشات هادو فرانشمون زوينين. وفوالا تا هو فرانشمون كبير، تقدري تجمعي فيه اللي بغيتي. هو بلو غران كو لوطر. النوار كوميم صغيور هكا. لو نوار غير فيت في تخرجي خرجه خفيفه بور اون جورني. فوالا اما هذا تقدري تهزي فيه دي تروك واسع من الداخل. فوالا على هذا الشكل هذا. عجبتني لا فورم ديالو سيرتو. وهاد النقيشات هادو اللي هنايا غزالين. فوالا فوالا فوالا. اي ماتنون غندوزو ساك علي اكسبريس. فوالا على هذا الشكل هذا خارجين بوكو على مود طوندونس هاد العام. وعجبتني انا صراحه البواني ديالو، عجباتني حمقاتني. شفتوا كيفاش كتجي لا بواني ديالو؟ غزاله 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 بزاف كاع.
لا كولور ديالو حتى هو بيج غوزي، واحد البيج فرانشمون زوين، ماشي فريمون بيج مي غوزي ان بو. ديكو حتى هو وصلني مع السميطه ديالو، لا بغيتي تهزيه على كتفك ولا بغيتي. انا جو بريفير الصراحه كيف شفتو محايده السميطه ديالو كنهزو بالبواني ديالو، كتعجبني حسن. ça fait chic, ça fait classe, ça fait voilà, j'adore. Voilà, j'ai pris un peu le même modèle mais pas vraiment. Celui-là ça هو AliExpress, c'est un marron camel, ça m'a un peu foncé quand même, mais la couleur franchement magnifique. Mais c'est pas le même forme, tu vois. حتى هو عنده هاد البواني ديالو صفرة. باغ كونط هذا عنده هنايا بحال دو بواني، مي فرانشمون سي ترو بو جادور. ومن هنايا عنده هاد العيبه هادي. من الداخل صراحه هو صغير، ما تقدرش تهزي فيه بوكو د شوز. حتى هو وصلني مع هاد السميطه، بغيتي تهزي على كتافك. toujours je préfère يا باقا بنيتها ما حياتهاش. et voilà ماشي الفلسانه صراحه. فوالا صغير من الداخل مي لي ترو بو جادور. كيتسد بحال هكا، عنده واحد الطاق فيرنيتور كتسد وكتحل. فوالا في هاد لي دي لي ديتاي franchement j'ai adoré. Et derrière petite poche بهذا الشكل هذا. et voilà tac tac. voilà ندوزو maintenant le dernier sac, enfin pochette en fait. هذا خديته من شين، عجبني بزاف لو ستيل ديالو. بوشيت فوالا فرانشمون الجلد ديالو زوين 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 بزاف. لا فيرميتور ديالو من هنايا كتحل دوري هاد تخيك فوالا كيتحل من هنا حتى هو كبير من الداخل واسع، وماما ما تقدرش تهزي فيه هكا بورطابل شي حاجه خفيفه. كيتسد بحال هكا فرانشمون il est bien fait. Et là derrière pareil, et ça c'est trop tendance en ce moment et j'aime bien. خديته انا en noir passe partout. j'ai comme une pochette عريض كمان، ماشي صغير راه كبير، وكيجي في الهزه اليغون. فرانشمون جي ادوري ملي شفتو، عجبني هاد لو ستيل، مغاير على لي ستيل كاملين اللي عندي. فوالا البنات، الا عجبكم هاد الفيديو ما تنساوش ديروا لايك باش تشجعوني. وما عرفتش هاد الفيديو اصلا واش غيتشاف ولا ما غاديش يتشاف. كوم سي برومي فيديو، المهم سي با غراف، انا جي بارطاجي داكشي اللي كيعجبني وما عندي حتى شي اوكان روغري. ميرسي بوكو اللي شاف هاد الفيديو، وإلا عجبكم فوالا ميرسي بوكو، بارطاجيو.